هسه البيريه شنو هالبيريه؟ يا الله، يدزوني واذهب على الماطور، يدزوني واذهب على الماطور، يدزوني واذهب. الو. الو، منو؟ عرفتني؟ لا والله ولا زغران بيك. شنو ماسح رقمي؟ حبيبي انت منو؟ هاي ايش بيك يا معود؟ منو انت؟ فضني يا معود. يعني ما تذكرت صوتي؟ يعني اذا عرفت صوتك مثلا شو اسوي؟ ابرم لك صابر رباعي اني؟ قل لي انت منو؟ قبل 6 اشهر جبت لكم بيتزا، عنوان بيتكم زي ما كان ولا انا نسيت العنوان؟ لا عيني على الحجار نفس العنوان، بس فضها ميت من الجوع. يلا. اقول لك لا تصيح، انا عامل مطعم دليفري، يدزوني اذهب على الماطور، وهسه انا داسوق، والسياقه فن وذوق واخلاص، اكملهن واجيك. تاخر بعد تاخر، راح يجي اخوي من الدوام واقول له تفضل وياي، يقول لي لا لا شكرا شبعان، ومن اصب الاكل يقول لي لا راح اجاملك، وياكل البيتزا وياكل حتى الكرتون، وجمال امي تقول له بالعافية. انا هسه راح انطلق لك بالضبط من ساحة عقبه بن باكر. هسه هاي الساحة بيارزنا ما القاها. اقول لك اسمعني، ما دام انت هناك اكو اسواق قريبه يمك؟ اكو بس سوبر ماركة وحده. بنطرون هو سوبر ماركت؟ حبيبي جيب لي بطل شامبو وياك من تجي، والله العظيم اهلي كتلوني، يعني بطل الشامبو خلص، الترسوه مي ليش؟ دا يخضر هو؟ والله العظيم المي ما يوقف، الله اكبر عليكم. لا حبيبي افتهمتني غلط، انا عامل مطعم دليفري، يدزوني اذهب على الماطور، اجيب اكل ما اجيب شامبو، انا اسف. هسه بدي فضني، مو البيتزا صارت عجين، فضني. ليش انت عبالك جبت لك بيتزا؟ لا جبت لي. بابا انا ما احب البيتزا. انا ايش علي بيك؟ جبت لك صاج لولي بابا اول مال قبل. اي مو راح اتغدى باب مال كنتور اني. يا اخي انا ما اعتب عليك، ما اعتب عليك، انا اعتب على اللي يسمى اسماء الاكلات، صاج محروق اصبعه يا اخي، تاكل ولا تعذب واحد، الله اكبر عليك. يا اخي ايش بيك ضايج؟ جبت لك مقبلات والله العظيم يموتن، حمى بطحينه وبابا غندور. بعد جيب لي فناجز وطيور الحوب. انت بس لو تشوف منظرهن الطبيعي. اي خالد جبر اي. راسا تطق وياهن صوره وتنزلهن على الفيسبوك والله. اي مو هن صاحبات تطق وياهن صوره، يا اخي انت والله كتلتوني، تطق صوره للاكل وتنزلها بالفيسبوك وتقول تفضلوا، يعني شلون اتفضل؟ اغمس باللابتوب لو اسوي لفه من الموبايل، ده القرض الخاطر الله. حبيبي انت شنو تصيح علي؟ انا اشتغل عندك خو ما اشتغل عندك، انا قاطع لك خطوة ال1000 ميل تبدي بخطوة وانت ما تقدر هذا الشيء. اقول لك ما عاجبك جيب اكلك وتعال كل يمنا بالمطعم. اي مو خطار جايكم اني اجي المطعمكم وانذل بعد، اجي اقعد بالمطعم وانشتل اقول له بس اعطيني الانترنت، يقول لي ها نص ساعة بس، مأجر بايسكل اني، اقول له زين اعطيني ال password، يقول لي صاص. يا اخي تحشيشتك مال المطاعم بطلها الخاطر الله. حبيبي راح اذب التليفون والبس شف الاخ وارجع للمطعم، وطلبينا ما توصلك اليوم، خوش؟ انا ما حد يصيح علي. ما اريد اكل، ما اريد اكل، اذهب اذهب. على الماطور. ولي. يدزوني واذهب على الماطور، يدزوني واذهب على الماطور.